وصلنا إلى أولى المواجهات. الله، الضغوط كلها هتكون علينا احنا المدربين في مرحلة المواجهات. يا قلبي. ومهمة اختيار الصوت الأحلى من الصعب إلى الأصعب. والله أنا مش هختار. لعيونك غني. الله الله الله، كيف ولد بغني هيك؟ هذا وقت كتير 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 صعب. كيف حطيتهم مع بعضهم ما بعرف. The Voice Kids الموسم الثالث، الليلة 9:30 بتوقيت السعودية على MBC 1.